اللهم ثبت أقدامنا وانصر بلدنا. شوف اخوي، خلي اقول لك شغله، لو مو اباهم كان يقاتل ما كنت تشوف بحياتك امان، ولا كنت تعيش بالسعادة، ولا تفرح ويا اطفالك. بس ما تعرف قيمتهم انت. جاري هاي تصرفاتك ترى بالمجتمع ما مرغوب. انت من تشوف ولاد الشهداء لازم تقعد وياهم وتضحك وياهم، انت تصير لهم اب، مو تيجي تضربهم. بس مع الاسف عليك. شوقي يا اخويا، اذا تعبان اجي ابدلك. مشكور سعودي مشكور، بعد وقت، هو صار لي ساعة ونص، بعد الساعة ان شاء الله تعلم. شوقي، من رخصتك، اجاني مخابره من البيت. يلا حسون ينزل، خليه يجي سعد يقف مكانك على الواجب. ايه صار؟ الو، هلا. ام علاوي، علاوي مريد، ايش بيه علاوي؟ زين، وديته على الدكتور؟ ايه زين، خوش. شنو صاحب الايجار؟ كان قلت له على ما حسن يجي، حسن بالدوام، من يجي حسن ينطيك فلوسه. محتاج؟ يلا ماشي، هسه انا اخبره، اتواصل وياه، اشوف شلون يصير. يلا مع السلامة، دير بالك على، يلا في. والله بزعت من هذا الحياة. ابو الايجار يريد فلوسه 400,000، والاطفال مرضى. لو كان عندي قاع همينة شوية كنت ابني، بس هذا القاع همينة ما عندي. خل اقوم اروح على الواجب. سعد. اه. افتح عينك زين، دقيقة جاية كان. هذا صار. يا الله. صديقي حسوني، بس مو جاك تليفون، انت مو على بعضك، خيرك وشي؟ لا، ماكو شي. حسوني، صار لك سنتين داوم وياي، اعرفك واعرف طبايعك. قل لي شكو. حسوني، ما تقدر تعبرها علي لان صار.